بسم الله الرحمن الرحيم، يعطيكم العافية. معكم يوسف عربيات من Smart Team. اليوم ان شاء الله راح نبلش شرح بال for loop. خلصنا بالفيديوهات الماضية ال while loop، الان اليوم ان شاء الله ال for loop. ال for loop الجملة التكرارية راح نشوف انها الى حد ما بتشبه نفس مبدأ عمل ال while loop، لكن ال syntax بطريقة غير طبعا. كيف ال for loop؟ جملة تكرار for loop. اول شي كلمة for، بعدين في عندي ايش؟ قوس كبير. هذا القوس مقسم لثلاث أجزاء، هون جزء، هون جزء، هون جزء، ويفصل بين كل جزء وجزء فاصلة منقوطة، فاصلة منقوطة. تمام. الآن هون إشي اسمه initial statement، بس راح نفهم شو يعني. هون راح يكون عندي expression شرط جوابه true أو false، وهون راح يكون في عندي إيش؟ جملة update statement. حلو. وهون راح يكون في عندي إيش؟ الجمل اللي بدي أكررها. إذا كان أكثر من جملة بنحط curly brackets، إذا كان بس عندي جملة واحدة اللي بدي أكررها بس بحط جملة واحدة بدون أقواس. الآن يا جماعة الخير، هاي الجملة initial statement، هاي الجملة هي أول جملة بقرأها بال for loop. هاي بقرأها أول جملة بس، بعديها ما بقرأها، بس بقرأها مرة واحدة. بروح بدخل على وين؟ على ال expression، بقرأها ثاني إشي. إذا كانت true، إذا كان الجواب true راح يبلش يدخل هون. تمام. إذا كان false راح وين؟ يطلع من هون، يطلع من ال curly brackets هاي، يطلع منها. طيب إذا كان true ودخل هون، بعد ما يدخل هون على ال scope هذا الاشي يعني هذا رقم 3، احنا هون بلشنا برقم 1، هون رقم 2، هون رقم 3 اللي هو الجمل ال for loop. رقم 4 update statement، بيروح بينفذ ال update statement. من update statement من رقم 4 بعد ما اعمل update بروح على رقم 2. رقم 2 اذا true بدخل جوا على رقم 3، اذا false خلص اطلع من ال for loop كلها. هاي مبدأ ايش؟ هاي هيك رسمة توضيحية لمبدأ ال for loop. الآن ناخذ مثال نبلش نطبق عملي. لو أنا عندي هون for loop ال initial integer i قيمتها 0، هاي أعطيت initial value، عرفت value i من بتبلش من 0. الشرط ال expression طول ما ال i اقل من 5 نفذ اللي جوا. ال update statement انك تزيد على قيمة ال i 1. بعديها ايش؟ c out لمين؟ لل i. نيجي نتبع مع بعض واحدة واحدة. i قيمتها 0، فبروح باجي بحط i قيمتها 0. هاي هون بدي احط شاشة ال output. i 0، بدخل على الشرط ال zero أقل من 5، ادخل نفذ الجملة c out i، كم قيمة ال i؟ 0. حكينا من هون بنطلع هون i plus plus صارت قيمتها 1، الواحد أقل من 5، نعم نفذ اللي جوا c out i قيمة ال i 1 plus plus. بعديها اطلع هون i plus plus صارت قيمتها 2، الاثنين أقل من 5، نعم ادخل نفذ اللي جوا c out i. طبعا من هون لهون i plus plus صارت قيمتها 3، 3 أقل من 5، نعم c out i يطلع قيمة i 3. بعدين يطلع هون i plus plus صارت قيمتها كم؟ 4، الأربعة أقل من 5، نعم ادخل نفذ اللي جوا c out i قيمتها ايش؟ 4. بعدين i plus plus صارت قيمتها كم؟ 5، الخمسة أقل من 5، لا وقف. هاي يعني هذا مثال جدا بسيط على موضوع ال for loop. بالفيديوهات الجاية إن شاء الله راح نشرح أمثلة أكثر، ويعطيكم العافية.